تاعنا مع l'entraîneur قبل les postes اللي حوس عليهم تاع les joueurs، واحد في l'axe، واحد milieu terrain، واحد attaquant. عطيت له les امارات كامل باش ثلاثة والله يخشوا، ثلاثة ولا اربعة يخشوا للجزائر، زوج africains، واحد منهم من الجزائر. هضرنا على le cas تاع مشاكل هكذا تاع les blessés تاع الامارات، وانا les membres du bureau كل واحد يتحمل المسؤولية تاعو، كل واحد يحضر في les entraînements، يحضر في les réunions، يحضر في كلش، باش نقعد جماعة ما تجيش وكل شيء ما نقبلهاش.